ونحن اليوم بعرس، العرس العروس هي سوريا والعريس هو الدكتور بشار حافظ الأسد. أنا رح أحكي شوي باللغة العامية لأنه الأغلب ما رح يفهم اللغة الفصحى. اليوم بس حابين نفرجيكم 3 سنين عم يحاولوا يكسروا الشعب السوري، والشعب السوري عم يزيد قوة. الشعب السوري هلا بحاجة لكل صوت من أصوات أبنائه. ونحن اليوم بنفتخر بجيشنا العربي السوري اللي هو.